ابو جنة، فلوسك قليلة وما تزرع. وداعتك يعني صراف، اكثر واحد يصرف بالعراق هو اني، بيدر مال كرم، وجاي هم راح ازرع عندكم، راح اشعل الفلوس شعل، ومن شفتك حتى سنون راح اسوي صلاة على لعد سيدنا اقرع محمد. بكون بغداد ازرع. حيو حيو، تنكت والله، عيني باردة عليك، صحة وعافية. هذا فحصوني وشيكوني. تدلل. اريد تزرعوا لي زراعة رقم واحد. وين انتم؟ كوين بغداد. وين كوين بغداد تصير هاي؟ بالربيعي، شارع الربيعي. فديت الربيع يعني. ممكن تقعد حتى افحصك؟ صار صار، عيني فحصوني. عندك المنطقة المانحة كلش حلوة، راح نزرع لك بتقنية السفير المتقدمة حوالي 5500 بصيلة. طلعوني كيك. تدلل. طلعوني كيك. تدلل. وين انتم؟ احنا كوين بغداد، شارع ربيعي، مقابل مصرف التنمية. الله حيو، افحصوني. عندك فحصوني. المنطقة المانحة هنا كلش حلوة، راح نزرع لك شعر بتقنية السفيرة المتقدمة حوالي 5500 بصيلة. قليله 5500 بصيله. نزيد لك إياهن. ايش قد تطول 5000؟ ايش قد ما تريد. انت راح تزرعي لي؟ انا راح ازرع لك. يزرعوا لي عجل 10000، اريد اتاخر بالزراعه. تدلل. مرة الأخرى. كلش حلوة عندك المنطقة المانحة. بس فحصيني زين خاطر الله. فحصتك. ها. فحصتك. وين احنا؟ احنا كوين بغداد. افحصيني مرة الاخرى. والله فحصتك. افحصيني بعد، اريد تفحصيني خاطر الله. فحصتك. هاني بيدر مال كرم، اشعل الفلوس شعل، وراح انطيكم double. فحصيني بعد. فحصتك، وان شاء الله تطلع النتيجة مثل ما انت تريد. اطلع كيك. تطلع كيك. قولي والله. قول والله. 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 حلو. وين انتم؟ احنا كوين بغداد، شارع الربيعي، مقابل مصرف التنمية.